عربيتي بقى لها شهر تقريبا، مفيش اسبوع بيعدي غير لما تعطل مرتين في الاسبوع، والسبب وهو بطاريه العربيه. ودي حاجه بدات تقلقني جدا في الفتره الاخيره. يعني انا مثلا لو في مكان بعيد او كده وعطلت مني، فيبقى صعب جدا ان حد يقف لي ونبدا نوصل البطاريات وبعد كده نقوم العربيه واروح. فالمفروض هي بتحصل مره في بدايه الشتاء مثلا لاي عربيه، او مثلا احيانا بتحصل للعربيات، لكن انا بقالي شهر تقريبا كل مره تحصل. فمفيش حل تاني غير ان دي تكون بطاريه العربيه. وبما اني بقالي فتره كده مش مهتم بالعربيه، يعني سايبها كده وخلاص عشان ظروف شغلي ودراستي وكمان تصوير وكده، فقلت النهارده ليه ما نهتمش شويه كده، نغير البطاريه ونشوف العربيه محتاجه ايه تاني ونعمله، وبالمره ناخدكم كده معايا في فلوج تشوف الدنيا فيها ايه. فقبل ما نبدا متنسوش تصلوا على النبي، تعملوا لايك للفيديو ده، وتدعوا لفلسطين ولاخواتنا في فلسطين، ويلا بينا على طول. تخيلوا طلعنا الشجر ده من هنا ازاي. حرفيا كان ممتد لتحت خالص، فضلنا يجي ساعتين مش عارفين. بعد كده جبنا العربيه بحبل من العربيه وربطناه هنا وشديته بالعربيه. راح طلعوا زي ما ايه ده، راح طلعوا زي ما شايفين كده الاثنين دول. فيلا بينا، يا رب العربيه تدور اصلا. دلوقتي هنحتاج ان احنا نروح على الاوتوزون. الاوتوزون ده مكان عندنا وريته لكم قبل كده، بيكون موجود فيه كل حاجه تبع العربيات، فاكيد هنلاقي فيه بطاريه العربيه بتاعتي هنشتريها ونشوف لو هم بيركبوها ولا لا. لو لا فهنحاول ان احنا نوديها لحد يعملها لنا. فيلا. الكونستراكشن اللي شفتوه ورايا ده، دول الناس اللي بيلموا ورق الشجر اللي واقع. يعني مثلا كل الناس بتجيب الورق الشجر من حوالين بيوتها تحطه قدام كده، والناس دول بيعدوا بياخدوه يحطوه في حاجات زي كده، وبعد كده بيودوه تقريبا بيدخل في صناعه الورق والحاجات اللي زي كده، او شنط الورق وكده. فكل ده ببلاش اصلا تبع السيتي. ده المكان اللي انا كنت ساكن فيه قبل ما اتنقل، هو المكان ده. والله كان حلو يعني، اتس نوت باد، بس لما يبقى عندك بيتك الخاص بيبقى احلى. صح. ودلوقتي وصلنا عند الاوتوزون، ندخل على قسم البطاريات على طول، نشوف هما فين. اعتقد بيكونوا ورا هنا. مش شايفين اي حاجه بتاعت العربيات بتلاقي موجوده هنا، اي حاجه بتفكر فيها. Where is it؟ وانا محتاج استطلع بنفسي، بعد كده هسالهم اصلا عشان يدوني يعني البطاريه الصحيحه عليها. ايوه هم هناك. هنا هي حاجه البطاريات. اسعارهم ايه؟ اوف. طب هو بيبقى مكتوب ليه بالظبط ولا لا؟ يعني مثلا دي مش عارف، خلونا نسألهم احسن. How are you? I just want to get a new battery for my car, and I don't know which one exactly for. If you just go help. What year? It's BMW 2011. مش عارف، هو قعدني بقاله ساعتين ما بيتكلمش يعني ماشي وراه وخلاص، يعني ما بيقولش حاجه. بيقول لي مثلا دي ولا دي ولا دي كده، ساكت بيدور مع نفسه. دلوقتي سابني وماشي، اختفى، معرفش راح فين حتى، ما طلعش. هي البطاريه موجوده بس مش هيركبوها لي. ففي كمان واحد عندنا هنا في المدينه، فهحاول ان انا اكلمهم ونشوف لو هم هيعرفوا يركبوها لنا ولا لا. لو كده اخد دي وخلاص، وانا بروح البيت اركبها. بعد اللي وقفناه ده كله قال لك مش هقدر اركبها لك، فاخدها وخلاص. وانا طبعا مش هقدر اركبها لنفسي، فكلمت التانيين اللي هو اوتوزون عندنا في نفس المدينه، قال لك تعالى واحنا هنحاول نركبها لك. مش بعيد يعني 5 دقايق كده، هنروح ونشوف هيركبوها لنا ولا لا. دلوقتي وصلنا عند الاوتوزون التاني، فهنا كل اللي شغالين شباب، يا رب يقدروا حد يجي يركبها معايا. Hello. I just called like 5 minutes ago about the battery for a BMW battery. You call for BMW battery? If someone can. Try, please. Yeah, because I don't know if I'm able to do it. Yo, bro, you want to see if I'm able to do this battery? Yo, bro, you try to help me with this battery? He might come too. Thank you, bro. I want to buy the battery first. You get it? No, I want to see if I can do it first. Oh, yeah. If I can do it first. Where's the car? Yeah. Let's see. My bad. The battery in the back. I don't think it's that hard. I just scared to do it. You gotta just take this shit Yeah, bro, out. trust me, it's a little hard. You know more than me. Yeah, I got that. That's what happens when you got Beamer, bro. Everything's black, bro. My battery's in the back too. My bad. Hopefully I get the line go off. I know they got another boat all the way in the You'll be fine. We going.
outside? Come on, I need your help. The battery's gonna be like 210, 215 with tax. Yeah, I know. Fine? Yeah. Alright, just making sure. I don't want to. Because I went to the other one, but they were fucking rude to me, bro. I was like, hell no. We don't do these, bro. There we go. I had a BMW too, man. Really? Just be careful with this. You got a rag or something? The what? No. Oh, it's not gonna. Yeah, because it's not you gonna open don't got a again. battery. Yeah. You're gonna lock it. Shit. You're gonna have to go through the inside. Fuck, you got it, man. I wanna buy other stuff too, so let me see. وزي ما انتم شايفين العجله عندي برضو كله الاربعه نايمين على الارض. ايه ده مالناش دعوه بيها. فزي ما شفتوا العجله عندي محتاج اير، فهنروح نحط اير. دلوقتي جينا عند بتاعه الاير او الهواء، وهي دي بيقول لك حط الكوارترز اونلي علشان تفتح لك. فهنحط واحد ومعانا 3 تانيين هنخليهم دلوقتي لحد ما نشوف ايه اللي هيحصل. هنا واحد المفروض يشتغل بقى. يا عم الحاج كام مان، مفيش حاجه عايزه تكمل النهارده. يعني اول مكان اروحه يطلع فيه حاجه لازم اروح المكان التاني. بتاعت الهوا دي طلعت بايظه تقريبا مهويه، الهوا بيطلع مكان من ناحيتين، فهنروح جاي ستيشن تاني نشوف. جاي عند الجاي ستيشن التانية، بس في شخص راكن هنا مش عارف ده مين، وانا ركنت هناك. هي فين البتاع اصلا؟ طول ما احنا هنا في بريدجبورت الناس رامينا على الارض يعني عادي، مش مهتمين. ايه ده؟ كده احنا عرفنا بتشتغل منين. من هنا في زهور. انا رايح فين؟ الزهور المفروض يكون هنا. دلوقتي جيت عند المغسله، في عربيات كتير، في زحمه مش عارف ليه. الجو النهارده كان حلو علشان كده. لا بيشتغلوا بضمير. حلو. الرمز بقى يشتغلوا لي على الرمز. الرمز عايزين الرمز بتلمع يا جدعان. اهم حاجه الرمز تلمع. بصوا انا مش عايز اصدمكم، بس ده دلوقتي كده شكل العربيه، فكل ده كده هيرجعه جوه الترunk. فشفتوا طلعوا هما اللي بيعملوها لي، يعني الدنيا تمام. قلت ان انا انضف الترانك كده، رميت اللي انا مش عايزه وستفت كل حاجه هنا. انا عندي ملابس الدنيا هنا، الحاجات دي كل حاجه ستفتها. شايفين وخلالي العربيه بتلمع ما شاء الله. يعني شايفين الارضيه ما كانتش كده، يعني ده قبل وبعد. خلالي العربيه كمان من بره وجوه بكل مكان، مساحه الدركسيون وكل حاجه من جنبي. $30 اللي اخدوهم. يلا مره في السنه مش مشكله. زي ما انتوا عارفين اخر مره انا اكلت فيها الصبح تقريبا اكلت بسكوته تقريبا وحاجه وكوفي. هنا المول في حته دي مطعم ايطالي جامد، فبدون ما اقول لكم هما بيعملوا ايه تعالوا جوه واوريكم هما بيعملوا ايه بالظبط. دوم الاكل خرافي زي ما شايفين كده، حاجه تحفه يا جدعان. احب دايما اخد من الحاجات دي. انا اخدت الاكل بس هاكل في البيت، مش قادر اكل هنا في المول. بس في حاجه اخيره لازم اعملها قبل ما اروح البيت. واحنا جينا الفود بازار وجبنا اللي احنا محتاجينه على السريع، حاسب عليه ونروح بقى. ورجعت البيت بعد يوم طويل جدا بالنسبه لي. فهناكل الاكل اللي انا جبته، تشيكن وبطاطس وكده وشويه مكرونات والبابل تيز مع الدحيح حلقه فلسطين حكايه الارض. الراجل ده عظمه يا جدعان، شوفوا الحلقه دي. بس يا شباب يبقى كده انتهى فيديو النهارده، واشوفكم في فيديو جديد. اتمنى تكونوا استمتعتوا وشفتوا حاجات جديده. ما تنسوش تصلوا على النبي وتدعوا لاخواتنا في فلسطين. لايك الفيديو ده وسبسكرايب لو انت جديد هنا في القناه، واشوفكم في فيديو جديد. سلام.